اذا لحقتي ل 25 سنة لازم يكون عندك vitamine C ولازم تدخليه في la routine تاعك. Sérum vitamine C معروف بلي سيروم النضارة والتبييض، يستعملوه اللي عندهم البقع البنيه، عندهم les taches، تصبغات، اسمرار اللي تمتم تحمر لهم la peau تاعهم، وداك الاحمرار اذا ما عالجتوش راح يولكم تصبغات. الناس اللي عندها تجاعيد، اللي عندها الكلف، اللي الناس اللي عندهم البشرة تاعهم تتاكسد donc تتبدل la couleur تاعها، ولا اللي عندهم la peau تاعهم شاحبه وباهته donc يحبوا يمدوا لها حيوية ويمدوا لها نضاره وتبييض، donc c'est le meilleur هو ال vitamine C. وكما عبالكم بلي هو مضاد للاكسده ومن محفزات الكولاجين، عبيه قلت لكم لازم كامل يكون عندنا. و la texture تاعو شوفوها البنات، جاية texture huileuse et en même temps ما يتاكسدش. انا نحبو هذا خاطرش ما يتاكسدش، لاخاطرش اذا تاكسد لكم البنات غير رميوه، هي لو كان يدير مليون. Donc هذا c'est le meilleur، نكونسيكم به تاع la marque Biozinal. بالنسبة لطريقه الاستعمال، انا نستعملو في النهار لاخاطرش يحفز من الفعالية تاع l'écran total تاعكم. Sinon اللي تخاف تقدر تستعملو في الليل عادي وراح تشوفوا ال résultat.